العثماني إضافة إلى السور الصغير هذا الذي في الداخل وهو السور العباسي، كان في سورين في المدينة. وأيضا إضافة إلى أن أبعد منطقة في المدينة كانت قبل 100 سنة هي محطة سكة الحجاز ومسجد العنبرية كما تلاحظون هناك مسجد العنبرية. أيضا هنا المسجد النبوي الشريف على البناية المجيدية. بعد هذه البناية حصلت توسعتين لمسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذه بناية مجيدية. عندكم القباب كما تلاحظون المئذنة التي عند القبة الخضراء، المئذنة هذه مملوكية ولها أكثر من 600 سنة وهي قائمة على أصولها، مئذنة مملوكية. أما المئذنة التي هناك فهي عثمانية تعتبر بعد التجديد طبعا. عندكم هنا مقبرة البقيع كانت خارج سور المدينة قبل 100 سنة فقط، كانت خارج سور المدينة مقبرة البقيع، وكانت أقسام ثم جمعت وسعت وسميت مقبرة البقيع فقط. كان أيام زمان بقيع الغرقد، بقيع العمات، هكذا كانت إلى أقسام. أيضا عندكم هنا هذا الميدان الذي تلاحظونه في وسط المدينة هو ميدان المناخة، ميدان المناخة. وطبعا هذا الميدان لو تلاحظون إلى الآن يحاولون الحفاظ على هذا في أسواق هناك. الآن يحاولون أهل المدينة الحفاظ على هذه الأسواق. لو تقولون لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام خطه بيده الشريف عليه الصلاة والسلام. لما قدم المدينة المسلمون ما كان لهم سوق كبير، فالنبي صلى الله عليه وسلم جاء وخط هذا السوق لأهل المدينة عليه الصلاة والسلام، وهو السوق الذي الآن هناك في ميدان المناخة. وسمي بهذا الاسم لأنهم كانوا ينيقون رواحلهم، سميت بمناخة باسم هذه المناخة. وهي صورة عندكم هناك الصورة الثالثة من اليمين كما تلاحظون في الجدار، الصورة الثالثة من اليمين صورة قديمة لهذا الميدان. والصورة هذه لها أيضا 100 سنة وأكثر يعني موجودة أيضا. تفضلوا حياتكم أنتقل إلى الصور باختصار.